السلام عليكم. نكمل بس يا باشا. ده سلاح الكوكيا بتاع النينجا. احنا عملنا فيديو بس يعني ايه الكاميرا بصمت على الحظ. ده في اليابان كانوا بيستعملوا اللي هو الناي بتاعه، اللي هو الناس قالت ان ده بتاع الناي ده اللي بيزمروا بيه وكده، زي المزمار اللي عندنا في البلد ولا المحفظه. فهم مع التطور عملوا سلاح النينجا ده، سلاح اصلي ده من اليابان. فاهم قصدي؟ في من قدامنا كاشينكان اهو، ماشي العايز زي الالي. وده الابر بتاعته، هي الابره بتاعته دي بتعصر بتعصر سم كده على فتلة فك الشرب. دي بقى اللي بتقول لك هتيك الموت من غير صوت، هي دي. يكون دي الحاجات بتاعتها اهي. اجي انشل بعب صدر هوا وقلب لساني فوق اخد كل قذيفة هوا. احنا دلوقتي عاملين بالون ايه ازاز اهو. ده الفيديو التاني طبعا مش الاولاني، هنوصل التاني برضه، احنا هنشغل التاني بعديه. ماشي وعليه ازاز اهو ميل وادي ازازه، وادي البالون، وادي الهدف ورا حتى بقى على المساحه عشان الكاميرا تجيب لنا هدف. مش عايزين يبقى عشان يبين عشان تعرف يعني. انا ممكن نرجع ورا خالص بس الكاميرا مش هتجيب حاجه. تمام كده؟ انا عايز يجيب ثلاثه. جايه؟ يعني طب قرب شويه بس جاية. تمام كده يا كوتش؟ كده جاي؟ تمام. ماشي. يبقى انا عم اروح في الاول ماشي يا ريس. ان قوه السهم جابت البالونه وخرجت الازازه اهي. فاهم؟ يا رب الناس تستفاد. وده سلاح الفوكيا، سلاح النينجا. وده كده اعتبر الدرس اللي هنخليها الاول، بلاش القديم اللي عملناه عشان هنعمل مجموعه جديده ان شاء الله. انا معاكم كابتن عبد الله النينجا من الزقازيق. دي تحت عشان انا مصر، بحب مصر، تحيا مصر يا عم الحاج.